أهلا بكم من جديد. تثير عدوى السعال الديكي قلقا كبيرا عند الأهالي لسرعة انتشاره بين الأطفال، خصوصا وأن هذه الحالة قد تودي بحياة الرضع بحال لم يخضعوا للرعاية اللازمة. المزيد في المادة التالية. يمثل السعال الديكي أو ما يسمى بالشاهوق أحد أنواع العدوى التي تصيب الجهاز التنفسي، ويشار إلى أن هذا المرض معدٍ للغاية. وعادة ما تبدأ هذه الحالة بشعور المصاب بأعراض تشبه أعراض نزلات البرد، ومن ثم يتطور للسعال، ويلي هذه الحالة أخذ شهيق عميق وصوت يشبه صياح الديك. تعد حالات الوفاة المرتبطة بالسعال الديكي نادرة، ولكنها تحدث بشكل أكبر لدى الرضع، ولهذا السبب يتعين على المرأة الحامل أو من يتصل بالطفل أن يكون قد تلقى لقاحا ضد السعال الديكي. وقد يستمر السعال المصاحب لهذا المرض لفترة تصل إلى 3 شهور حتى بعد خضوع المصاب للعلاج بالمضادات الحيوية المناسبة. ومن المعروف أن هذا المرض يؤثر في الأشخاص من مختلف الفئات العمرية، ولكنه يكون في أخطر حالاته إذا أصاب الرضع دون الشهر السادس من العمر. تعزى الإصابة بالسعال الديكي إلى نوع من البكتيريا تؤثر بشكل رئيسي في الشعب والقصبات الهوائية. أما بالنسبة للعلاج فعادة ما يتم اللجوء للمضادات الحيوية بالنسبة للبالغين، بينما يحتاج الرضع إلى العناية في المشفى. وساهم اللقاح الذي تم إنتاجه لمحاربة هذا المرض بخفض أعداد الإصابات والسيطرة عليه. لاستمرار ارتفاع الحرارة عند الأطفال أضرار ومضاعفات قد تهدد حياة الطفل، ودائما ما يشدد الأطباء على أن التعامل المبدئي مع الحرارة قبل الوصول للمشفى من الممكن أن يلعب دورا هاما في الحفاظ على صحة الطفل. في هذه المادة سيدتي سنقدم لك إرشادات هامة للتعامل مع حرارة طفلك. يعد ارتفاع حرارة الأطفال مشكلة شائعة الحدوث يعرفها كل أب وأم جيدا، ورغم ذلك فلا يزال الكثير من الأطفال يتعرضون لمشاكل صحية جمة تصل بهم إلى الوفاة نتيجة جهل الأسرة بالتعامل مع هذه المشكلة. فريق برنامج العيادة ينصح الأهالي بالقيام بالإجراءات التالية للسيطرة على ارتفاع درجات الحرارة عند الأطفال. ضعي قطعة من القماش الباردة والرطبة على جبهة طفلك أثناء استلقائه، ومن الجيد أيضا أن تعطي طفلك حماما بالماء الفاتر، فتبخر الماء على جلد طفلك يبرده ويخفض درجة حرارته. ولكن انتبهي، لا تستخدمي الماء البارد مع طفلك، فذلك يجعله يرتجف مما قد يتسبب في ارتفاع درجة حرارة جسمه. ولا تنسي أيضا أهمية المشروبات والأطعمة المفيدة، لذا قدمي لطفلك الكثير من السوائل والأطعمة المثلجة مثل الآيس كريم واللبن الزبادي للمساعدة في تبريد الجسم من الداخل إلى الخارج والحفاظ على رطوبته. استخدمي مروحة ولكن ليس بشكل مباشر على جسم الطفل، وحافظي على سرعة المروحة منخفضة واستخدميها في تدوير الهواء المحيط. وقللي من ملابس الطفل واتركي طبقة واحدة خفيفة من الملابس، فإذا كان يرتجف ضعي بطانية خفيفة عليه حتى يصبح دافئا مرة أخرى. وقومي بوضع الطفل في مكان بارد، وإذا كنت في الخارج فاحرصي على وجود الطفل في الظل. وبالتأكيد لا تنسي أن عليك الاتصال مباشرة بالطبيب ومتابعة حالة طفلك في حال كان عمر الطفل أقل من 6 أشهر أو أن الحرارة قد تجاوزت 38 درجة.